العمومية. أشرف اليوم وزير السياحة والصناعات التقليدية عبد القادر بن مسعود رفقة وزير العمل والتشغيل والضمان الاجتماعي تيجاني حسن هدام ووزير الصحة والسكان وإصلاح المستشفيات محمد ميراوي على توقيع 5 اتفاقيات للتكفل بالمؤمنين اجتماعيا وتغطية مصاريف العلاج بالمركبات الحموية. نور دحماني. للتكفل الأمثل ولتحديد شروط المؤمن لهم اجتماعيا وذوي الحقوق 5 اتفاقيات تترجم بالتوقيع بين وزارة السياحة والعمل والصحة إضافة إلى الخطوط الجوية الجزائرية وكذا المديرية العامة للأمن الوطني. من خلال هذه الاتفاقيه اللي امضيت مع الصندوق الوطني للكازنوس. اذا فاليوم نقدروا نقولوا باللي الحرفيين راهم عندهم حمايه اجتماعيه في جميع انحاء الوطن، وبناء على هذه الاتفاقيه وكذلك سعينا من خلال هذه الاتفاقيه باش ندخلوا الحرفيين اللي كانوا خارج دون لانفورميل، دخلناهم في اطار الفورميل ولاو يعني عندهم الحماية الاجتماعية. أبرمنا اتفاقية إطار لخدمات المؤمن له اجتماعيا اللي باش نسهلوا له لاكسي لهنا، وان شاء الله يجي في اطار لا ريدوكاسيون فونكسيونيل، في اطار التحمم بكل سهوله وبكل تبسيط الدوسي ادمنستراتيف والدوسي ميديكال. والاتفاقيه الثانيه اللي درناها هو مع الحرفيين، باش الحرفيين ان شاء الله بهذه الاتفاقيه بفضلها يجوزوا من لانفورمال ويكونوا في الفورمال ان شاء الله. نرافقوا في خاصه في مجال التكوين باش نرافقوا وزاره السياحه والصناعات التقليديه حتى يكون هناك اعاده تاهيل كل يعني العاملين في هذا المجال. هذا وسيستفيد المؤمنون من تغطية في نفقات العلاج بالمياه المعدنية والبحر في إطار اتفاقية مجمع فندقة سياحة وحمامات معدنية. الافتتاح نتاع مركز المعالجة بمياه البحر بسيدي فرج بعد عملية إعادة التأهيل والعصرنة. كما تعرفي هذا الافتتاح هو افتتاح يعني شكلي، راح يكون الافتتاح الرسمي إن شاء الله في 15 جوان إن شاء الله. بهذه الطريقة راح نقدموا خدمات عالية ورتبة عالية، سواء بالنسبة للناس اللي يكونوا يجوا مرضى عن طريق الضمان الاجتماعي، أما فيما يخص كذلك الناس اللي يجوا الاستجمام. ولتقريب الفكرة من التجسيد يوم دراسي علمي حول السياحة الحموية والمعالجة بمياه البحر، وبهدف توسيع التغطية